هذا. شبيك حبيبي؟ والله هاي هيك هاي اني هاي عبلا هاي ربع اني. ايه؟ امو بابا يلا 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 الي يلا يلا عبلو تعال. منو؟ امي. امك؟ وبابا ايه. ايه يلا يلا عبلو تعال عشرة الي يمي النو تعال نام يلا. ها اهلك يطردوك؟ ايه النو تعال. شو لهم فلوس؟ ايه تعال. وتعال. ايه مال هاي مال عربان. ايه. وين ساكن انت حبيبي؟ والله بشكوك. بشكوك؟ ايه. ابوك يشتغل؟ والله هيجي اني له. ها انت اللي تساعد. ايه. اذا ما تجيب لهم فلوس يطردوك. ايه. وين تبات وين تروح؟ يم بيت بيبي. يم بيت بيبي. ايه. يعني انا بس اريد افتهم هسه حتى يمكن يعني وضعيته لسانه يعني ام واب تريدون من ابنكم 10 ما يجيب لكم تطردوه برا، يقتلوه يبوقوه يبيعون اعضائه ما تعرفون. ها شنو؟ هاي اللي هنا ليه هيجي ايش؟ هاي اللي هنا. منو تعال ما هاي. بعت كليتك؟ ايه الي اني له. انت من بعت كليتك؟ اللي هنا. من امه؟ ما الله امه بابا منا ومنا منا هنا. شو يسووا له؟ شو يقولوا له؟ ايش شنو؟ ايش هاي او او وتعال. ما تخافون الله؟ ادري يعني والله اختنقت بالقران اختنقت، انتم ما تخافون الله؟ صدق كذب يعني ما اعرف اللي قاعد يسووه شنو هذا؟ اللي قاعد يسووه شنو؟ هذا ابنكم عمي، هذا ابنكم والله العظيم ابنكم. اكو ناس تتمنى يصير عندها بزره، يصير عندهم طفل. وليش خلفتوا لعد اذا هيجي؟ ليش خلفتوا؟ تالي تشمروهم بالشارع. يروح يبيع كليته، تقول له اذا ما تجيب لي فلوس شمروه بالشارع. شو اسمك انت حبيبي؟ علال. ها؟ علال. كرار؟ ايه كرار. ايه. كرار. الله يحفظك. ايه خالو. الله يحفظك. الله يحفظك. طريق السلامة، روح كمل شغلك، روح الله يرزقك ويفتح. وين يا عملاء؟ وين؟ هذا هيك النوم. انا النوم انا جيجي نام، هيك النوم. اي نام. اي ويا مام، هنا، يم هاي باب. اجت تعال تعال اي. اي نوم. وين انام؟ وين اروح؟ عاد انفجر الكاف.